السلام عليكم خوتي خواتاتي، نتمنى ان شاء الله تكونوا كلشي بخير وعلى خير. المهم كما درنا الفيديو الاول تعرفنا عليه على البلان كونطابل ولا كيفاش التقسيم ديال البلان كونطابل وكيفاش نقدروا اننا يسهل علينا الاستخدام ديالو. تعرفنا على لي كونط غير تقريبا، تعرفنا على اللي كيكون ديبي وكريدي. مثلا هذا فوقاش كنديروا فوقاش كنكون الكونط في الديبي، فوقاش كيكون في الكريدي، شكون اللي كيكون في الديبي شكون اللي كيكون في الكريدي، وشكون اللي كيكون ا كور تيرم وشكون اللي كيكونوا ا لون تيرم. هكذا كيسهل علينا اننا لوبيراسيون نعرفوا على من راحنا نهضروا، نعرفوا اننا نحيدوا لي كونط اللي ما بغيناش نعرفوا، اللي ما بغيتش نخدموهم واحد بواحد حتى نلقاو الكونط اللي غادي نخدموه. واحد الحاجه نسيت ما شرحتلهاش المره اللي فاتت في البلان كونطابل، وهي هاد لي كونط اللي تفكرتها وقلت انني نشاركها معكم. هاد لي كونط اللي كيكون فيهم 9 في التالي. حنا كما كنعرفوا الكونط يعني لوغمونطاسيون، فاش كنقول هاد الكونط كيكون في الديبي وهاد الكونط كيكون في الكريدي، يعني لوغمونطاسيون ديال الكونط فاش يعني كتكون في الديبي، بحال مثلا لوغمونطاسيون ديال هاد الكونط هذا كتكون في الكريدي، ولكن يعني والديمينيسيون ديالو كتكون في الديبي. وكاينين واحد لي كونط اللي كيكونوا بحال هادو 19 اللي كتكون فيهم 9 في الرابع، في الرقم الرابع. هادو كيكونوا العكس ديال الكونط. الا كان هذا كلشي كيمشي كريدي، يعني فاش كتكون 9 في التالي كتمشي ديبي. الا كنا مثلا ناخذوا ليكزامبل ديال لا كلاس 6، كيكونوا في لي كلاس تقريبا كاملين، يعني فين ما لقيتي 9 في التالي عرف بانها كتمشي العكس ديال لي كونط. هنايا عندنا في لا كلاس 6 كونط كيكونوا هنايا في الديبي، ولكن هذا الكونط هذا كيكون في الكريدي دي غابي غوبيزغيسون، يعني كيفاش كينقص لنا الثمن ديال المارشانديز، يعني كتكون في الكريدي العكس ديالها. وهكذا فين ما لقينا 9 في الرقم يعني الرابع كيكون في لا غيبريك كيكون في الرابع، يعني في الكونط اللي كيكون الرقم في الرابع 9 كيكون العكس ديال الكونط. كانوا كيمشي في ديبي هو كيمشي كريدي، كان كيمشي كريدي هو كيمشي ديبي. يعني هنا فاش كنقولوا ديبي ولا كريدي كنعنيو لوغمونطاسيون ديالو، يعني كيتاوغمونطا الا كان ديب بحال لاكونط الاول رقم واحد كيتاوغمونطا في الديبي وكيتديمينيا في الكريدي. وهذاك الكونط اللي كيكون 9 في التالي كيكون العكس، كيتاوغمونطا في الديبي وكيديمينيا في الكريدي. يعني هنا مع البراتيك غادي تعرفوا شنو كنقصد بهذا الشيء. نمشيو ليكزامبل اولا لا سيري باش نبداو ان شاء الله. لا سيري الاولى نتاع الكور اللي كاينه نتاع التادي ديال ميسيو محمدي. هذا هو الكور ديالو. كاين عندك هذا ليكزارسيس غادي نخليه لكم، يعني في التالي غادي نصور لكم ونخليه لكم في التالي ديال الفيديو. يعني الا بغيتو عاد تخدموا ما عندكمش ترجعوا دابا للتالي ديال الفيديو وكابتوريو ليكرون وباش نخدموا عاود باش تتبعوا معايا. اولا الا كان يعني الناس ما عندهمش بزاف ولا غير خليو لي في كومونتير ان شاء الله، ونخليه لكم في لاباج ديالي اللي بنفس السميه، ولا غادي نخليها ان شاء الله في لاباج راقيه بارطاج وفيها نفس الفوتو دو بروفيل. نخلي لكم هاد البي دي اف ونخلي لكم هاد التيدي هذا مع الكوريكسيون ديالو. كنبداو ليكزيرسيس الاول. كيقول لك لو بوست 111 capital social au personnel d'une entreprise individuelle révèle un solde créditeur de 200 000. L'analyse de compte montre que 120 000 sont relatifs au capital individuel, 60 000 au compte d'exploitant et 20 000 inhérents à un bénéfice réalisé. يعني هاد الكابيتال سوسيال عندنا فيه 200,000 درهم، وهاد 200,000 درهم جات من 120,000 جات من الكابيتال انديفيديوال، 60,000 جات من الكونت ديكسبلواتون، و20,000 جات من لانالي من البينيفيس. Vendoler le poste 111 en compte schématique et journaliser les opérations. يعني غادي نديرو الكونت شيماتيك ونجورناليزيو لي زوبيراسيون. هنايا البروف راه كاتبنا واحد لي زيكسبليكاسيون، يعني غادي نقراوهم غير هكذا باش ما نطولش على الفيديو. نخدموا التيبي والتيوري راه كاين كما كنقولوا ديما، راه تقراها الا ما فهمتوش شي حاجه ولا نعاود نشرحها ماشي مشكل. Le compte 111 capital social au personnel dans les sociétés. Le capital représente la valeur nominale des actions ou des parts sociales. Elle est créditée notamment بعدا كاين هنايا الكونت capital social au personnel، يعني في باش تبان. المهم قال لك لو capital social au personnel هو la valeur nominale des actions ou des parts sociales. شنو هي هاد la valeur nominale؟ كان فاش كنديروا واحد لا كونستراكسيون ديال لا سوسيتي، هادشي غادي تشوفوه بالديتاي في الموديول ديال كونت سوسيتي
في الاس 4. هنايا عندنا فاش كنديروا واحد لا كونستراكسيون دو سوسيتي، اول حاجه خصنا راس المال. هاد راس المال من كتجيبوه لي زاكسيونير ديالنا، هادوك اللي مشاركين في هاد لا سوسيتي هما اللي كيجيبوا. كاين اللي كيجيب ابور اون نيميرير، يعني كيجيب فلوس ديريكت من البنكه ولا من اسبيس ولا كيحط لنا فلوس هكذا كاش، اولا كاين اللي كيجيب ابور اون ناتور، اللي كيجيب لنا واحد التيغان مثلا، ولا كيجيب لنا واحد لا ماشين، واحد الفيوكيل ولا شي حاجه بحال هكذا، اللي كنعاودو نشوفوا القيمه ديالها شحال كتساوي، وكنشوفوا لي زاكسيون ديال كل واحد. يعني مثلا هاد لا فالور نومينال باش كتحسب، كنحسبوا مثلا واحد جاب لنا 1000 درهم حطها، واحد جاب لنا واحد التيران مثلا كيسوى 1200 درهم، هذا غير باغ اكزومبل يعني باش يجي سامبل. كنديروا 1200 درهم زائد 1000 درهم، وكنشوفوا هذاك توتال 2200 درهم. مثلا نقولوا لاكسيون كيسوى 100 درهم كنقسموها على 100، وهكذا كل واحد كنعرفوا شحال جاتو لاكسيون ديالو. قال لك il est crédité notamment lors de la construction de la société à l'occasion des augmentations de capital ou bien à l'occasion des augmentations de capital. يعني في هذه كيكون في الكريدي، حيت قلنا لي كونط ديال الرقم، يعني الكونط في واحد كيكونوا ديما كريدي وكيزيدوا كيتكريديتاو سواء في لا كونستراكسيون دو سوسيتي او لا فاش كنديروا اوغمونطاسيون دي كابيتال. لحقاش واحد الوقت لا سوسيتي كتبغي اوغمونطي الكابيتال، راس المال ديالها تزيد له، هنايا كنديبيتيو كنكريديتيو، وكتقول لك ديبيتي ريديكسيون دو كابيتال كيل كو سوا لا سوا اوبسيرفاسيون دي بيرت ولا رومبورسمون. كيكون في الكريدي هاد لو كونط هذا الا بغينا اوبسيرفيو واحد لا بيرت، واحد الخساره، او لا رومبورسيو داك لو كابيتال، شي مثلا الاكسيونير ديالنا مابقاش باغي يكون معانا، ولا وقع شي مشكل وبغى لي زاكسيون ديالو ولا بعناهم، ولا المهم هذه هنا كنديروا رومبورسمون. قال لك لو كونت 1117 capital personnel enregistre essentiellement à son crédit le montant des apports de l'entrepreneur au débit ou en cours d'activité de la bénéfice de l'exercice précédent par le débit des comptes 1191 résultat de l'exercice. هنا كيقول لك بلي ان هاد لابور كيتكريديتاو سواء لي زابور لي زابور تاع لي زونتربرونور، يعني هذوك اللي شاركين معنا هما اللي كيعطيونا داك الفلوس، اولا كناخذوهم من الريزلتا تاع العام اللي فات كنزيدوها. يعني الريزلتا ديال العام اللي فات من بعد ما كل واحد كياخذ حقو داك الفلوس اللي كانوا عندنا كنردوهم كابيتال باش نعاودو نستثمروهم، وكتكون في الديبي بريليفمون روتري بيرسونيل دو ليكسبلواتاسيون كيل كو سوا لا ناتور دو بيرت دو ليكزارسيس بريسيدون. هنايا كناخذو دوك الفلوس، اولا باش اننا نديرو واحد ليكسبلواتاسيون الا زعما كي ما كانش عندنا فلوس، ما بقاش عندنا lors de démarrage d'une entreprise un nom personnel. هذا قال لكم غير دغيا باش ما نتعطلوش فيه. De personnel, un exploitant apporte fréquemment des liquidités à sa société pour qu'il puisse réaliser ses premières dépenses. يعني هنايا البيرسونيل واحد اللي كنكون نشأ واحد الشركه كيهز من الفلوس الخاص باش انه حيت في الاول الشركه ما كيكونش عندنا فلوس، يعني السوسيتي كتكون ما كاينش فلوس عليها، هو خصو يدير من جيبو باش ان يقدر اننا نحركوا l'entreprise في الاول. Dans une entreprise individuelle, donc le compte de l'exploitant est utilisé pour enregistrer ses mouvements financiers entre le patrimoine de l'entreprise et celui de chef de l'entreprise. Le compte d'exploitant numéro 11195 pour 75 peut être créditeur ou débiteur. هاد لو كونط هذاك يقدر يكون ديبيتور ولا كريديتور. هاد لو كونط ديكسبلوطون وشنو هو هاد لو كونط ديكسبلوطون؟ هو نقول واحد لو كونط اللي كيلي بين لونتربريز، بين لو كابيتال دو لونتربريز او الباتريمون دو لونتربريز و الباتريمون دا شيف تاع لونتربريز. باغ اكزومبل هاد لو شيف دو لونتربريز des comptes créditeurs. Cette situation signifie que le dirigeant verse de l'argent des fonds son compte sur celui de l'entreprise qui lui est redevable de ses apports. مثلا حنايا كيكون في الكريدي فاش الديريجون ديال لا سوسيتي هو نشأ واحد لا سوسيتي، ولكن اي واحد واخا نشأ لا سوسيتي كيتعتبر سالاريي، كيتعتبر غير امبلويي، ماشي زعما كاين حتى هو راه واخا نشأ ديك لا سوسيتي ولكن راه كيتعتبر سالاري، يعني عنده الصالير ديالو بوحدو. فاش كيهز واحد الفلوس وكيشري بهم الشركه، راه الشركه كتسالو. مثلا كنقولوا هاد الديريجون هذا مشى شرا شي حاجه لا سوسيتي، مثلا شرا شي حاجه لا سوسيتي بالفلوس ديالو، من شريها بالفلوس ديالو يعني الشركه راه كتسالو، الشركه خصها ترد الفلوس. هنايا كنديروها في الكريدي، ولكن كيكون في الديبي كونت ديبيتور ليكسبلوطون افيكتوي دي بريليفمون سور لو كونت دو لونتربريز. هنا فاش كتكون في الكريدي يعني في الديبي يعني لونتربريز اولا داك الشاف داك الشاف دونتربريز هز الفلوس من الكونت ديال لونتربريز، يعني لونتربريز هي اللي كتسالو ماشي هو اللي كيسال لونتربريز. في الاولى هو اللي كيسال لونتربريز، وفي الثانيه ديبيتور هو لونتربريز اللي كتسالو الفلوس، سواء كان خارج وشرا شي حاجه بالفلوس ديال لونتربريز ما كانش عنده فلوس. يعني هنا خصو يرد هاد الفلوس لونتربريز حيت هو راه مجرد سالاري في لونتربريز واخا هو اللي نشأ لونتربريز.
كنتمنى ان شاء الله كلشي يكون هنا واضح. قال لك هنايا نمشيو لي كونط شيماتيك. لي كونط شيماتيك اي جورناليزي لي زوبيراسيون. لي كونط شيماتيك هنايا غادي ناخذوها هكذا نشوفو. قال لك لو كونط 111 هو كابيتال سوسيال او بيرسونيل. غادي نبداو بهادو. الكابيتال انديفيديوال شحال عندنا فيه؟ هو 120. هادي نشوفو. انا عارف عندنا فيه 120 في الكونط انديفيديوال. ماشي هذا عندنا 120. الا جينا نجمعو هاد 120 مع هاد 60000 مع هاد 20000 راه تعطينا 200000. هذه هي الكابيتال سوسيال. يعني هاد الكابيتال سوسيال داخل فيه هاد 120000 تاع الكابيتال انديفيديوال اللي كنديروها في الكريدي. يعني هذا الكونط شيماتيك هكذا كيتخدم. كنديرو كونط شيماتيك على كاينين واحد البريزونطاسيون اللي مختلفين. هذا هو اللي كيتخدم بزاف اللي ساهل، هو على حساب بحال طي. كنديرو هنا ديبي وكنديري كريدي هنا وكنديرو المونطون هنايا وكنديرو النيميرو دو كونط وكنديرو لانتيتولي دو كونط اللي هي هادي كابيتال سوسيال. كابيتال مثلا انديفيديوال كناخدو كابيتال انديفيديوال ها هو، كنديرو النمره ديالو وكنديرو لانتيتولي ديالو وكنشوفو هاد الكونط هذا راه عندنا في الكريدي. يعني هادي كونط في الكريدي، ها هو في الكريدي كونط انديفيديوال. وهنا ريزولتا دو ليكزارسيس تا هو هاد الخط هذا راه نورمالمون يكون هكذا. ريزولتا دو ليكزارسيس تا هي في الكريدي 20000 والكونط ديكسبلوطاسيون تا هو في الكريدي 20000 كي. وهنايا كابيتال سوسيال 200000. هادو هما لي كونط كما كنقولو ديبي، حيت البيسي راه من ديك الساعه مبقاتش نخرب. هنا ديبي كريدي نيميرو دو كونط لانتيتولي دو كونط والمونطون سوا ديبي ولا كريدي. وكنديرو داك سول ديبيتور هنايا نورمالمون سول كريديتور سول ديبيتور سول كريديتور هنا. L'inscription des opérations vont être liées au journal comme suite. On solde les comptes en les détend pour trouver le solde créditeur de capital social. يعني هنا كنسولديو لو كونط. وشنو هي كنسولديو لو كونط؟ هي الحاجه اللي كانت في الديبي كان هنا خصو يولي تساوي. هاد لي كونط هادو راهم داخلين هنا، راهم رجعوا هنا. يعني هاد الكابيتال انديفيديوال والريزولتا والكونط ديكسبلواتون بحال مثلا هاد الكونط كابيتال انديفيديوال راه هنايا نورمالمون، ولكن لا حنا خصنا ندخلوه في الكابيتال سوسيال. يعني وشنو غادي نديرو هنا؟ خصنا انوليو ما يبقاش كما قلنا قبيلات ديك المرات في القاعده ديال لا بارتي دوبل. الحاجه انها لا بارتي دوبل يعني كما الميزان هنايا وهنا. خصنا باش ديك 120 تولي هنايا في الكونط سوسيال خصنا نحيدوها من هنا. باش نحيدوها من هنا خصنا هاد 120 نردوها هنا. ماشي غادي نهزوها ونحطوها هنا، لا غادي نزيو واحد 120 اخرى هنا 120 باش هادي 120 و 120 كتساوي سولد نيل يعني كيساوي زيرو. ما يبقى حتى حاجه في الكابيتال انديفيديوال كيرجع كلشي هنايا. يعني هنا غادي تزاد واحد الكونط اخر هنا. لوبيراسيون اللي غنديرو هو اننا نزيد واحد 120 هنايا ونزيدو واحد 20000 في الديبي وفي واحد 60000 في الديبي. غادي نشوفوها هي هنايا كابيتال انديفيديوال كونط ديكسبلوطاسيون ريزولتا ديكسبلوطاسيون باش يعطينا داك الصوت ديال الكابيتال فونتيليزاسيون دي كونط كابيتال سوسيال و بيرسونيل. نتمنى ان شاء الله كلشي يكون واضح لحد هنايا. المهم غادي تسمحوا لي يعني كلشي على قد الحال. ما كاينش شي ماتيريال لي بروفيسيونيل باش انني نقدر ندير واحد الطابلو ولا انني نقاد داك المونتاج بطريقه اللي هي بروفيسيونيل. انا كنسلك باش انني نوصل لكم ان شاء الله الفكره كما هي. ونتمنى ان شاء الله ان كلشي يوصلكم مليح مليح. كنمشيو ليكزارسيس. كنتمنى ان شاء الله ان كلشي يكون باين هنايا للصولد. هنايا اهم حاجه شنو هي اهم حاجه هنا؟ المهم هنا تعرفنا على الصولد شنو كيعني الكابيتال سوسيال واللي فوقاش يكون ديبي وكريدي. نكملوا بهذا الاداء ان شاء الله.